انه خوات القحبة او اخوة الممحونة في الكلام الكفر سبعيري واخو القحبة حمود بن الشرقية. والأداء. النسوان ما عندهم مستوى خالص وجايين يقمزون على زبي، وانا نايت عرض ودايس على نص خواتهم. خواتم لا عاد لا شد ولا ربط ولا شيء. ولكم قواويد قواويد، ولك حمود بن الشرقية، ولك كفيلك الله لو اختك اسمها رسمية، كفيلك الله لو اختك تحسب كسر روسية، كفيلك الله الليلاني يشمك بزبوك زباد اللي يقول عصية، الى ابوك انت من سرسرية. ولك قواد ابن القواد، والله لاني شفتك يا اخوي حماعة، لاني شفتك ببيت الجارة، لاني شفتك بحسب كسر السيارة. ولك قواد ابن القواد، يسكر لعب طزة، ولي شفتك بكل حماسة، ولي شفتك تلعب كسر القناصة، اختك كلش قحبة، والكل ينزل عليكم مثل البارود، انيج خواتكم اني باليهود، ادفع بكس خواتكم حتى العمود، انيج خواتكم اني محمود، ها ولد ام العويرة. ولا الجحاب لا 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 اني جواتكم زبير زبابير، لا لا اني جواتكم على حصير عند القحبة، لا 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 اني جواتكم طعم البسكوت، انيج خواتكم ما خليت تمشي مثل البوت، يعني انا ابوكم لو هذا يقول البوت، هذا القحبة ودم العويرة. الليلة نيجي نسوانكم اكتب عليها تم التفجير من غبل الخرب وديع الممجة بلقب بهذا الحديد، ولا خرطمي مثل التمديد اللي يفوت بكيس خواتكم وعار بكيس خواتكم ولد القحبة. ها.